نحن اليوم وين؟ بقناة رؤيا. اللي فاز معنا بهاي المسابقة راوية. بدنا نعمل تحدي أزكى ساندويش، مين راح يعمله؟ اكيد ساندويش، انا معروفة صراحة بالبيت اني اشطر وحده بالساندويشات. اصر صالح. انطلاقة سريعة من راوية، يا سلام. إذا بدك تبيع الحمص الكريمي تاع الكسيح، كيف ممكن تبيعه؟ انت بس دوقه لحالك تشتري. الكسيح بايع حاله لحاله، ما بيستاهل حدا يبيعه. جنى، لو حمص الكسيح الكريمي كنت بدك تعملي له تقرير صحفي باللغة العربية و voice over، بدك توصفي لي اياه بكلمة وتحكي احمص حمص حمصنا بطريقة إعلانية. أحمص حمص حمصنا، حمص الكسيح. وصفونا الحمص الكريمي بكلمة. بوصفه بالنجم الأرجنتيني ليونيل ميسي، زاكي هيك. كثير بشهي. بال pavilion بإكسبو باليابان كانوا كتير كتير حابين الكسيح. وهيك بنكون خلصنا أحمص فطور بقناة رؤيا. أحمص حمص حمصنا.